كيفاش عطيك la préfecture كواغطك؟ واش هو ال dossier اللي تبغيه la préfecture؟ معاكم سامي Consulting، like، ال partage، republication. La préfecture تبغي dossier مخيط كامل مكمول، تبعني نوري لك. Bien sûr، اول حاجة يشوفوها هي le TAJ، le traitement des antécédents judiciaires، وال casier judiciaire. واش هذا السيد عنده سوابق عدليه وقضائيه ولا ما عنده والو؟ Est-ce que عندها OQTF ولا ما عندهاش؟ Est-ce que مفيشي ولا ماشي مفيشي؟ نجو لل dossier تاعك. حطيت ال dossier تاعك في la préfecture، واش غادي يشوفوا لك؟ اول حاجة l'intégration تاعك. كيفاش تكون كاين l'intégration؟ L'intégration par le biais du travail، هادشي هضرنا عليه وعاودنا، les fiches de paie، les contrats travail، les promesses d'embauche، et cetera. ومن بعد l'intégration dans la société française، وهاد l'intégration حكيت عليها بزاف في الحلقة اللي قبلها، روح تبعها باش اليوم تزيد تتبع المفيد. دروك نحكي لكم على الوثائق اللي يثبتوا هاد l'intégration. Donc l'intégration اولا par la langue، يعني l'intégration باللغه. خاصك تكون تفهم الفرنسي وتحكي الفرنسي وتتعامل بالفرنسي. كيفاش ندير؟ اتصلوا ب les associations، كاين بزاف الجمعيات و les associations اللي يديروا لكم le test de français، يشوفوا المستوى نتاعكم ومن بعد يبروبوزوا لكم une formation، تكوين اللي يساعدكم باش تديو une attestation في الفرنسي. و bien sûr انت تاني تفرج les infos، تبع شويه، قرا شوية الكتوبه، essaye. L'intégration dans la société française، لازم لك دير شوية bénévolat، تتصل بالجمعيات، les Restos du Cœur، Emmaüs، Secours populaire، la Croix-Rouge، et cetera. هادو لو كان دير معاهم bénévolat، يعني تتبرع شوية بالوقت تاعك، تعاونهم في les activités نتاعهم، يعطوك une attestation، ça sera une preuve de présence و une preuve d'intégration en même temps. نجم تاني الا ما عندكش الوقت تبرع لهم بالدم، الدم نتاعك. اتصل ب la Croix-Rouge ولا المؤسسة المختصة في الميدان، تبرع لهم بالدم، يعطوك une attestation. قادر تاني تبرع لهم بالدراهم، عطيهم 10 اورو في الشهر ولا مثلا ولا les denrées alimentaires، الماكله، كيما les Restos du Cœur، ويعطوك une attestation. حوايج واحد اخرين يثبتوا l'intégration، مثلا les parents اللي عندهم دراري يقراو في l'école، كي يجيو وقت les sorties scolaires مثلا، يشاركوا ويعاونوا المعلمين par l'accompagnement، يروحوا يرافقوا الاولاد هذوك الطفال الصغار في la sortie نتاعهم، يتعاملوا مع الناس، يتبادلوا الاراء، يتبادلوا ال discours، يحاولوا يتكلموا ويحسنوا الفرونسي نتاعهم. Inscription في une association sportive، حتى دير abonnement باش تروح تتريني. قال السيد هذا نعرفوه يترين معنا صافي عام ولا مانيش عارف، sportif، يحكي الفرونسي، يبغي يتعلم، خاطيه مشاكل. زيد تعاونهم في les organisations تاع les tournois. كاين حاجة اخرى ثاني تثبت l'intégration culturelle، mis à part اللغة اللي حكينا عليها déjà، تشارك مثلا في البلديه، les mairies، les centres sociaux، هذوك المراكز الثقافية يبروبوزيو المسرح، ال théâtre، الموسيقى، شارك معاهم ولو في التنظيم، يعطيك une attestation تانيك. مازال كاين بزاف حوايج وعفاسي نحكي لكم عليهم ان شاء الله في les vidéos الجايين. هاد les preuves d'intégration اللي حكيت عليهم مهمين بزاف. Personnellement انا ليا يشكلوا 80% من الحظوظ نتاعك في التسويه، خاطش كاين زوج تاع الناس، هذا عنده les preuves d'intégration اللي حكينا عليهم، وهذا ما داير والو، جايب غير les fiches de paie وال contrat travail. انا نانتيغري هذا، وهذا حامد سرحاه ونعطيك OQTF. ما يبغوش هما واحد جابد روحه في قنت ويخطط باش يدير المشاكل، ولا تحكمها اكتئاب ولا dépression nerveuse ومن بعد يعشي في حيص بيص. Donc l'intégration professionnelle، culturelle et sociale، ردوا بالكم وقولوا سامي قال، كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم.